كتعاني من الكحه المزمنة والسعال الحاد، عندك ضيق في التنفس، عييتي ما تشربي في الادوية حتى شي دواء ما زول لك الكحه المزمنة والسعال الحاد، ضيق التنفس، البرد، الزكام، كتعاني من نزلات البرد الحادة. اليوم غادي نشارك معك هذا المشروب السحري لعلاج السعال الحاد والزكام، نزلات البرد والكحه المزمنة، ضيق التنفس. الا كانوا عندك كل هاد الاعراض ما عليك غير تبعي هذا الفيديو هذا. قبل ما نبدا بغيتكم كاملين اي واحد كيشوف هذا الفيديو وبغيتو تستافدوا من هذا الفيديو وبغيتو بزاف ديال الناس انهم يستافدوا من هذه الوصفة، ما عليكم غير تضغطوا على الزر ديال like باش يوصل الفيديو لاكبر عدد من الناس، باش الكل يشاهد هذا الفيديو والكل يستافد. ال like راه ما كنتخلصوش عليه، راه ماشي كنقول لكم ديروا like لان غادي نتخلص ولا شي حاجة، بالعكس ال like غير كيخلي الفيديو انه يوصل لاكبر عدد من الناس وحنا ما كنتخلصوش على اللايكات. صافي هنا كيف ما كتلاحظوا معايا كناخذ واحد الكاسرونه. اول مكون غادي نشارك معكم الان اللي هو اللويزه. هاد العشبه هادي ديال اللويزه زوينة بزاف بزاف لنزلات البرد، خصوصا لضيق التنفس. بالنسبة للناس اللي عندهم الزكام، السعال الحاد، عندهم ضيق التنفس. ايضا بالنسبة للناس حتى هما اللي عندهم الزكام، كتضيفي تقريبا هنا واحد الكمية ديال ملعقتان كبيرتان من العشبه ديال اللويزه اولا هاد النبتة هادي. غادية نضيف ليها عود واحد من القرفه. بالنسبة للقرفه فهي رائعة جدا لنزلات البرد وللزكام ايضا، وايضا الكحه المزمنة. كنضيف هاد العود من القرفه مع هاد اللويزه هذه اللي عندي كيف ما كتشاهدوا معايا بهاد الشكل هذا. وكل هاد الاعشاب اللي غادي نضيف معكم اعشاب مهدئه للسعال الحاد، اعشاب كتعالج ضيق التنفس بالنسبة للناس اللي كتجيهم الكحه مجهده وما كتخليهمش يتنفسوا مزيان. هنا كناخذ تقريبا كوب كبير من الماء، وغادي نضيف الان نوضع عفوا هاد الكاسرونه هذه فوق النار حتى تغلى ليا مزيان مزيان وتطلق ليا ديك اللويزه المفعول ديالها والفوائد ديالها. في هاد الاثناء كناخذ هنايا تقريبا لفته تكون صغيرة، كنقوم بالتقشير ديالها بهذا الشكل هذا كيف ما كتشاهدوا معايا. فبالنسبه للفت الابيض الفوائد ديالو عديدة جدا، خصوصا للزكام ونزلات البرد. بالنسبة للناس اللي عندهم الكحه اللي كتكون حادة وكتسبب لهم ضيق في التنفس، فكنصحكم بهذا اللفت الابيض. صافي هنا اخواتي كيف ما كتشاهدوا معايا من بعد ما قمت بالتقشير ديال هاد اللفته هذه اللي عندي بهذا الشكل هذا، خذوها غتكون غير صغيرة. غادي ناخذ ايضا ليمونه حتى هي وغادي نقوم بالتقشير ديالها. حاولوا انكم تزولوا مع هذيك الطبقة او الجلدة البيضاء اللي كتكون لداخل باش ما تطلقش لكم المروره كيف ما كتلاحظوا معايا. من بعد ما غادي نقوم بالتقشير ديالها بهذا الشكل هذا فقط بالسكين، غادية ناخذ واحد المطحنه اللي تكون كهربائية باش غادية تساعدني بشكل كبير انني نطحن هاد العناصر جيدا. حاولوا انكم ضروري انكم تطحنوهم مزيان مزيان باش ما كتبقى عندكم حتى شي حاجة اللي تضايقكم من تبغيو تناولوا هذا المشروب هذا. وايضا باش انكم تستخلصوا كل الفوائد لا بالنسبة للفت لا بالنسبة للعصير ديال الليمون. فبالنسبه للعصير الليمونه علاش قمت بالطحن ديالها مع هاد اللفته وما عصرتهاش، يعني ما عصرتهاش باش تساعدني بشكل كبير ان هاد اللفته تطحن ليا حتى هي، باش ما نستعملوش الماء، غير الليمون مع هاد اللفته غادي تطحنوهم مزيان مزيان ضروري. الا عصرتوا الليمونه وضفتوها مع اللفته ممكن، ولكن تقدري انك غير تقشريها وتضيفيها مع اللفت هكذا. داك العصير ديال الليمون او الماء اللي كاين في الليمون غادي يساعدكم باش ان ديك اللفته حتى هي تطحن لكم مزيان مزيان وتطلق لكم الماء ديالها. صافي هنا اخواتي كيف ما كتشاهدوا معايا غادي ناخذ فص واحد من الثوم، والثوم رائع جدا للبروده والكحه. غادي ناخذ فص من الثوم كيف ما كتلاحظوا معايا وغادي نطحن جيدا هاد العناصر. حاولوا تطحنوهم جيدا باش ما تبقاش عندكم حبيبات او لا قطع اللي تكون صغيرة من هاد العناصر هذه من اللفت، ولا ايضا بالنسبة للثوم حتى هو يتطحن مزيان ويطلق لكم الماء ديالو. غادي نستمر اخواتي بهذا الشكل هذا حتى نطحنها جيدا، وكنتمنى اللي مازال ما دارتش like تخلي like باش الناس كاملة تستافد. كلشي راه مريض دابا، هذه هي الوقت ديال نزلات البرد وكلشي. كلشي كيعاني من الكحه، كيعاني من ضيق التنفس، كيعاني ايضا من الزكام الحاد، كيعانيو ايضا من يعني نزلات البرد اللي كتكون حادة. فهاد الوصفة مهدئه وزوينه بزاف بزاف وكتشافي وكتعالج. صافي هنا اخواتي من بعد ما طحنت جيدا هاد العناصر اللي عندي، فغاديه ندوز باش انني نوضعها في واحد الزلافه باش تسهل عليا، باش من نبغي نصفيها ما تجينيش يعني ثقيلة هاد المطحنه هادي. صافي هنا اخواتي من بعد ما طلقوا لي الماء ديالهم كيف ما كتلاحظوا معايا بهذا الشكل هذا، غادي ناخذ كمية بكمية من هاد العناصر هادي وغادي نصفيها مزيان مزيان كيف ما كتشاهدوا معايا. كيكون فيها ماء تبارك الله كثير، حاولوا انكم تصفيوها مزيان مزيان. وداك اللفت حتى هو كيطلق لكم الماء ديالو كيكون ابيض كيف ما كتلاحظوا معايا بهذا الشكل هذا. صافي غادي نستمر باش نكمل معكم التتمة ديال الوصفة. في هذا الاثناء ديك اللويزه اللي ضفت راها كتكون غلات ليا مزيان حتى كتطلق لكم ديك اللويزه مزيان مزيان في داك الماء اللي ضفناه ليها في ديك الكاسرونه. صافي الان غادي ندوز نطفي عليهم لانهم صافي راهم طابو، وغادي نرجع معكم ان شاء الله. صافي هنا اخواتي كيف ما كتشاهدوا معايا غادي ناخذ واحد الكاس ومصفات كيف ما كتلاحظوا معايا، نفس المصفات اللي قمت بالتصفيه ديال العناصر ديال اللفت والحامض اولا الليمون. كناخذ نصف الكمية من داك اللويزه اللي حضرت في الكاسرونه، وغاديه نضيف ليها تقريبا واحد 3 ملاعق كبيرة من هاد المحلول هذا اللي حضرت معكم. راه زوينة بزاف بزاف هاد الوصفة. صافي هنا ضفت 3 ملاعق كبيرة. بالنسبة للكوب يكون كوب ديال الشاي هو اللي كتناولوه، هذا كوب ديال الشاي. صافي هنا غادي نكمل نملأ الكوب اللي عندي باللويزه والقرفه. صافي هنا اخواتي المشروب ديالي هو هذا، كتضيفي 3 المعالق كبار لذاك المحلول اللي حضرنا ديال اللويزه، كتضيفي له 3 المعالق كبار من داك اللفت والليمون والثوم حتى هو. صافي هنا اخواتي كيف ما كتلاحظوا معايا بالنسبة للتحليه ديال المشروب كنضيف ملعقة من العسل الطبيعي، او تقدروا تضيفوا السكر. الناس اللي ما عندهمش العسل الطبيعي ممكن انهم يديروا السكر، هذا فقط للتحليه ديال المشروب لا غير، يعني باش تقدروا انكم تناولوه. فبالنسبه اخواتي لطريقه الاستعمال فهي طريقه سهلة وبسيطة. في الصباح على الريق كتشربي واحد الكوب بهذا الشكل هذا، كوب ديال الشاي، وايضا في الليل من كتبغي تنعسي كتشربي كوب. هاد الوصفة الا تبعتيها وداومتي عليها مده ديال 3 ايام ان شاء الله غادي تعالجي من نزله البرد، الكحه المزمنة، الزكام. غير تبعي الوصفة مرتين في اليوم، مرة في الصباح على الريق وايضا مرة قبل ما تنعسي. زوينة بزاف بزاف، خصوصا الا كنتي ما كتنعسيش بالليل كيكون عندك ضيق في التنفس، فهاد الوصفة مهدئه 100%. كنتمنى اخواتي الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. الى عجبكم كنتمنى ديروا like، وتقدروا هاد الوصفة تعطيوها لوليداتكم يستعملوها، الناس الكبار كلشي يستعملها ما كاينش مشكل. الى عجبكم الفيديو ما تبخلوش ليا بلايكات ديالكم والاشتراكات ديالكم في القناة. الف مرحبا بكم، السلام عليكم حتى الفيديو المقبل ان شاء الله مع وصفه جديدة.